يا عزيزة المفضلات، أنا أحبكم، اشتقت لكم أنا، أنتم اشتقتوا لي؟ أنا أحبكم، ما دريت عنكم بعد، أدري عنكم غير بابا. كيف ما دريتي عنكم وأنت تقولين أحبكم؟ يعني تكذبين عليهم؟ زي يوم تكذبين علي؟ ايه سويتها، ترى أنا ما أكذب على عزيزاتي. بالله، يعني هم عزيزاتك، أنا ماني بعزيزك. إلا عزيزي. ها؟ إلا عزيزي. تحبين أكثر أنا ولا هم؟ الصدق. أنت وهم. لا ما يجي اثنين، واحد يجي. قلبك واحد مو اثنين. إلا واحد هنا وواحد هنا وواحد هنا. ليه؟ قلبك واحد، كيف هنا واحد وهنا واحد وهنا واحد؟ بس إن الكبير يشيل ماما هنا وانت هنا وعزيزة فضلات هنا. ماشي. أنا سالفت معك. ايوه. أبى أقرأ قصة لمتابعيني، أنت تطالع فيا وتضحكني. بالله عليك. وتضحكني زيادة. يعني تتصرفيني الحين تخليني أروح. ترى بكرة ما عاد راح أسولف معك. طيب أنت تعبان وش تسوي؟ يعني أنت تروحين تسولفين مع صديقاتك؟ إيه أنت تعبان. خلاص يلا سولفين. طيب أبي أسمع قصتك، وش تقولي لهم قصة؟ لا أخجل منك. ليه؟ يعني أضحك. عادي بضحك معك، عادي نضحك سوا. والله تراني أخجل. ليش تخجلين من إيش؟ زي كذا أخجل، ما في شيء بس زي كذا أخجل. يعني أمشي خلاص أجل بروح. لا خلاص. خلاص سولفي على المتابعين. خلاص أبى أطبخ لعزيزاتي. تطبخين ولا تقرين قصة عليهم؟ أطبخ. تعشوا هم نايمين. ليش تقولين الحين ارجع؟ أنت تقولين قبل شوي قوم. الحين ليش تقولين لي ارجع؟ زي كذا أحبك، أخاف تزعل مني. ليش أزعل منك؟ تزعل. بتسولفين أنت وصديقاتك، أنا ما لي دخل، خلاص بروح أنا. لا مانك برايح، أنت بتجي معي. وبعدين؟ في قلبي. هم بيجون في قلبك. أنت بتجي في قلبي. وهم؟ هم هنا جنب حلقي. جنب حلقك؟ ليه بتاكلينهم؟ إيه. بتاكلينهم؟ إيه. ليه؟ يلا خلاص تصبحين على خير. لا. تعبان. اجلس مكانك. طب بروح انام يا بابا. لا تروح. انت خلاص سولفي. تصبحون على خير يا عزيزات المفضلات الرقيقات. يعني بتنامين معي الحين؟ ايه. شكرا. عفوا انت قولي وش اسوي؟ خلاص تتركينهم يعني بكره؟ والحكاية؟ أبى أطبخ لهم بكرة. تطبخين لهم بكرة؟ إيه، أجيب فرن أحط فيها فشار لين يجي الفشار وأعطيهم أقول تفضلوا هذا طعامكم. شاطرة. يلا. يلا قلنا ننام. لي ولا لهم ذي البوسة؟ لهم. وأنا؟ أنتم؟ أنت بستيهم أول قبلي، خلاص ما تصلح. لا.